مرحبا عمي بيه، شلونك؟ امي بعثت لكم هاي. اهلا اهلين عبودي. اهلين عمو، شلونك؟ شلون صحتك؟ بدي اتحداك تحدي، اذا انت بطل بتسويه. شي تتحداني؟ ايش بدي اسوي يعني؟ صفق بعطيك 100 دولار. عمو انت كثير بتضحك. عمي بدي احط هاي، بدي اروق انا. دقيقة دقيقة، بدي اسألك سؤال. 55 في 85 ايش بتساوي؟ ها 55 في 85؟ ايش بعرفني عمو؟ فرفصنا. دقيقة دقيقة، بدي احكي لك نكتة. المرة فرشاية عصبت من فرشاية، ايش قالت لها؟ انا فرشيكي. ها؟ يا عمو نكتة كثير بتضحك. تعال بدي اروح. نكتة كثير حلوة، 500 سنة صار لك عم تحكيها. دقيقة دقيقة، عندي كثير بدي احكي لك دقيقة. عمو انا رايي بس يوم تيجي لعنا على البيت كمل لي النكت. ماشي روح الله معك. يوم تاني مرة لا تبعتيني على بيت عمتي. ايش في كمان؟ ايش سويت؟ يوم بيضل بيحكي لي النكت كثير يا هلا انت بدها تضل تحبله يا صار 500 سنة بيحكي لي نفس النكت. عمتي ليش ما عم تطلع منه ما بعرف. على اساس عمتك احسن يعني، اثنين ضربوا بعض.